مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد في الدرس ديال لورتوغراف لونيتي 5 في ميزابرونتيساج للسنة الرابعة ابتدائي. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لورتوغراف، يعني الدرس ديالنا العنوان ديالو لي فيمينا دي نون اون اور. اذا غادي نبداو باول حاجه اللي هي لوبجيكتيف كيف العاده. اذا نشوفوا لوبجيكتيف ديال الدرس اللي هي orthographie correctement le féminin des noms en heure. Très bien. إذا غادي نبداو بسو كو جو سي. سكو جو سي إذا كي سونتيل، إذا من هؤلاء كي سونتيل. إذا باش غادي نبداو كي سونتيل. إذا أول شيء عندنا هنايا كتشوفوا في الصورة شنو هو هذا؟ مغني. إذا المغني بالفرنسية هو شونتور. إذا غادي نكتبها في واحد الورقة هنايا. شونتور. هذا حلاق. إذا هو بالفرنسية كوافور. هذا ساعي البريد. إذا هو فاكتور. إذن هذا السؤال في الأكثرية كيحطوا الأستاذ كيقول لك كي سونتيل، يعني من هؤلاء. دي لو نون دي ميتي دو شاكان. إذا حنا جاوبنا لو ميتي دو شاكان سي ان فاكتور، سي ان كوافور اي سي ان فاكتور. شونتور، كوافور اي فاكتور. إذا غادي ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني يقول je réfléchis et je manipule. Le conducteur du bus s'arrête devant l'entrée du parc. Les voyageurs descendent et se dirigent vers l'entrée. Un animateur les accueille et leur explique comment respecter les arbres et les fleurs. Dans un coin, un vendeur de souvenirs présente sa marchandise. إذا هذا بالنسبة للنص. إذا غادي نشرحوه. لو كوندكتور دو بيس، إذا سائق البيس هو السائق ديال الطوبيس. s'arrête devant l'entrée du parc، يعني توقف devant يعني أمام l'entrée de parc، يعني في المدخل الحديقة. بارك والحديقة. les voyageurs يعني المسافرون. descend ce qu'on veut dire descend يعني يتوقفون. et se dirigent vers l'entrée يعني يتوقفون. يديريج هي يتوجهون نحو l'entrée يعني مكان الدخول. vers l'entrée. un animateur، l'animateur هو المنشط. un animateur les accueille et leur explique. animateur يعني منشط، les accueille يعني يستقبلهم. il explique يعني يشرح لهم comment respecter les arbres et les fleurs، يشرح لهم كيف يحافظون على الأشجار وعلى الزهور. dans un coin يعني في مكان ما. un vendeur يعني بائع. un vendeur de souvenirs يعني بائع les souvenirs هما الذكريات، يعني بائع الذكريات. présente sa marchandise يعني présente يعني كي يعطي ولا بريزونت ما عرفتش نترجمو بالعربيه. بريزونت سا مارشانديز يعني يقدم المشتريات المارشانديز يعني البضاعه ديالو، بضاعه. اذا هذا هو النص. اذا السؤال الثاني كيسكو لي مو سولينيي كيسكو لي مو سولينيي اون كومون. كيسكو لي مو سولينيي اون كومون. اذا السؤال كيقول كيسكو لي مو سوليني اون كومان، يعني شنو هذوك اللي مسطرين شنو هما المشترك بيناتهم. الا لاحظتوا بعدا اولا غادي نمشيو نشوفوا هذوك اللي مسطرين. عندنا لو كوندكتور عندنا باش نقرب لو كوندكتور، عندنا لي فواياجور، عندنا ان انيماتور اي ان فوندور. اذا شنو المشترك بيناتهم؟ اذا هي هاد heure à la fin. heure. إذا هذا هو المشترك بيناتهم. مزيان. إذا الآن كيلي لور تيرمينيزون. إذا لور تيرمينيزون هي ديك heure كيف قلنا. لا تيرمينيزون هي ديك heure. تري بيان. إذا الآن غادي نمروا للثالثان. ماذا تقول؟
مي سي نو اون فيمينا. اذا عندنا هاد لي نو هادو غادي نحولوهم للفيمينا. اذا غادي نبداو ان كوندكتور. اذا الفيمينان ديال كوندكتور هي لا كوندكتريس. اذا لا كوندكتريس. اذا هكذا تكتب لا كوندكتريس، لا كوندكتور، لا كوندكتريس. اذا عندنا لي فواياجور غادي يكونوا لي فواياجوز. عندنا ان انيماتور، اون انيماتريس. اذا انيماتريس. عندنا فوندور يعني فوندوز. على فهنايا فوندوز. اذا هادو باش تكتبوهم الا بغيتو راكم توقفوا الفيديو. اذا هادو هما لي فيمينا ديالهم. كو ريماركتو، ماذا تلاحظون؟ كنلاحظوا ان هاد هادي كتحول لينا اما غيس ولا اوز. اذا الا رديتو لنا الباب كتحول اما لغيس ولا اوز. سي تري فاسيل. يعني هانتوما عندنا كوندكتور، كوندكتريس، فواياجور، فواياجوز، انيماتور، انيماتريس، فوندور، فوندوز. يعني كتحول اما لغيس ولا اوز. تري بيان. الان نمر الى التمرين. اذا هذا بالنسبه للثالث. اذا واخا حنايا خدمنا في الثاني ماشي مشكل. اذا غادي نمشيو سكو جي ابري. القاعده. اذا اون جينيرال les noms masculins en heure. les noms masculins يعني في العام عامة. les noms masculins يعني الأسماء المذكرة اللي كتسالي بأور forment leur féminin en euse. يعني المذكرة في العامة كتحول المؤنث بأوز. يعني هذه قاعدة عامة يعني كتكون بزاف. exemple un chanteur une chanteuse. إذا هذا مثال. اور كتسالي بأوز. ان كوافور اون كوافور. الا رديتو البال راه ان كتحول اون، اور كتحول اوز. ان اون اور اوز. اذا هذه قاعده عامه. سيغتان نو يعني بعض الاسماء المذكره اون اور فورم لور فيمين اون غيس. يعني في بعض الحالات الماسكولين اللي كيسالي باور الفيمينان ديالو كتولي غيس. اذا هما عطاونا اكزامبل ان اكتور اون اكتريس، ان فاكتور اون فاكتريس. تري بيان. إذا أنا غادي نمرو جو فيريفيي ميزاكي. باغ. إذا غنسطرو على لانترو دون شاك ليست. إذا باغ هي سطر على لانترو يعني الداخل في كل ليست. إذا ها لا ليست الأولى وها لا ليست الثانية. إذا غنبداو ان فوندور، ان كوليكسيونور، ان ديريكتور، ان ناجور، ان كوافور. تري بيان. اذا غادي نبداو بهذا. عندنا كلهم مذكر. اذا غنحولوهم لمؤنث باش نعرفوا فين هو الداخل فيهم. اذا اون فوندوز، ان كوليكسيونوز، ان ديريكتريس، الا رديتو البال. اذا قلنا هنايا un vendeur غتكون عندنا une vendeuse، un collectionneur une collectionneuse، un directeur une directrice. ربما هذا هو الداخل. un nageur une nageuse، un facteur une facteuse. إذا هذا هو الداخل. إذا collecteur directeur. إذا غتكون directrice directrice. إذا إس هنايا هادو كلهم أوز. إذا هذا هو الداخل. إذا هي حيت فيها غيز. إذا أنا غادي نشوفو هاد المجموعة الثانية. إذا المجموعة الثانية ماذا تقول؟ ان انسبيكتور، ان اكتور، ان فولور، ان كوندكتور، ان إيدوكاتور. تري بيان.
إذا الآن غادي نحولوهم لفيمينا اون اوز. نشوفوا واش داخل فيهم. ان انسبكتور اون انسبكتريس، ان اكتور اون اكتريس، ان فولور اون فولوز. إذا هذه بحال ولو تكون هي هذه فولوز. ان كوندكتور اون كوندكتريس، ان إيديكاتور اون إيديكاتريس. إذا فولور إذا هذه هي الداخلة، إذا هي اون فولوز يعني كتسالي ب او اس. Très bien. إذا غادي نمرو cinquièmement écris le nom correspondant à chaque image. إذا كل إيماج عندنا هنايا غادي نعطيوها اسم. إلا لاحظتوا أنهم كلهم فيمينا. إذا غادي نبداو بالأولى. إذا ماذا تفعل هذه الفتاة هنا؟ إذا هي ترقص une danseuse. إذا هي une danseuse. une danseuse. إذا هادو ملاكمتين. إذا دي بوكسوز. دي بوكسوز. تري بيان. إذا هذه مغنية. إذا اش غادي تكون؟ une chanteuse. إذا من هنا وصلنا إلى نهاية هذه الصفحة اللي هي ديال لورتوغراف لو فيمينان دو نو اون اور. نشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.